اهلا وسهلا لي زامي، كنتمنى تكونوا بالف خير. مرحبا بكم معنا اليوم في فيديو جديد. اللي مازال ما اشترك في القناه تضغط على زر الاشتراك او سبسكرايب او ابوني وفعل الجرس باش اون فوا نحطو شي فيديو يوصلك في لي نوتيفيكاسيون. دونك على بركه الله نبدا لكم بالموضوع ديال هذا لا فيديو. هو غادي نحاول نراجع معكم لا كونجيغيزون اللي كتحط في معظم ديال لي كونكور وسيرتو في لي سبيت كيحاولوا يركزوا على لا كونجيغيزون بنسبه تقريبا ديال 25%، وكل على حسب كل كونكور. ولكن ضروري كتحط. هذا هو اللي بغيت نركز لكم عليه باش تجيبوا فيه نقيطات وداك الشيء. المهم على بركه الله غادي نحاول نبدا لكم من الاول ونعطيكم لي باز ديال لا كونجيغيزون لي ريغل وداك الشيء كامل اللي خاصكم تعرفوهم. دونك على بركه الله شنو هي هاد لا كونجيغيزون؟ هي واحد لونسومبل ديال دي فورم كي بو بروندر ان فيرب سولون لي بيرسون لي مود اي لي فوا اي لي طون. دونك هنا شنو بغاو يقولوا لنا؟ هاد لا كونجيغيزون هو مثلا كيكون عندنا واحد لو فيرب كنكونجيغيو، يعني كنصرفوه سولون لي بيرسون، سولون زعما واش لي بيرسون واش واحد ولا جوج ولا جو ولا تي ولا انا ولا المهم انتم، ولا بحال اللي عندنا في العربيه انا انت انتم، بحال هكذا هو لا كونجيغيزون. و سولون لي مود واش كيكون عندنا مثلا انديكاتيف، سبجونكتيف، كونديسيونيل، امبيراتيف، هادو هما لي مود. selon les voix مثلا واش عندنا voix passive ولا voix active، غادي نحاول نشرحها لكم شنو هي. et selon les temps مثلا واش عندنا futur، عندنا présent، passé simple، passé composé. المهم عندنا بزاف ديال لي طون. دونك نبداو على بركه الله بلي بيرسون. لي بيرسون هما اللي ديجا قلت لكم لي برونون بيرسونال سوجي: je، tu، il، elle، nous، vous، il et elle بلوريال. دونك هادو هما لي بيرسون. ولا كان مثلا بحال دابا مثلا تشي نقدروا مثلا نديرو سميه مثلا احمد. المهم بحال هكا، سواء كنديروهم هكا دي برونون بيرسونيل سواء زعما دي نون ولا على حساب الجمله. دونك دابا غادي نمشيو لي مود كيف ما ديجا قلت لكم. عندنا لانديكاتيف، هو واحد لو مود دو لافيرماسيون ريال. هو واحد لو مود دو لافيرماسيون اي دو ريال. قال لك هاد لانديكاتيف فوقاش كنستعملوه بور اكسبريمي واحد لاكسيون اللي هي ريال، مثلا واحد لاكسيون ريال او سيرتان dans le présent, le passé et le futur. هذا هو امتى كنستعملوا لانديكاتيف. بالنسبه نعطيكم مثلا اكزامبل، بحال دابا مثلا لا تير تورن autour du soleil، يعني الارض كدور حول الشمس، هذا هو لانديكاتيف. بالنسبه للسبجونكتيف، مود دو دوت دو بوسيبل اي بارفوا دو لوردر. كيفاش زعما؟ قال لك هذا لو سبجونكتيف امتى كنستعملوه؟ قال لك هو il exprime une action qui n'est pas encore réalisée، واحد لاكسيون اللي كتكون باقا ما دارتش. cette action peut se réaliser ou ne pas se réaliser. تقدر كيف ما قلت لكم، قال لك بهاد لو سبجونكتيف cette action peut se réaliser ou ne pas se réaliser، تقدر توقع وتقدر ما توقعش. بالنسبه هذا هو لو سبجونكتيف. بالنسبه لامبيراتيف شنو كيعني؟ هو مود دو لوردر، يعني واحد لو مود ديال الامر دو لوردر ولا لا ديفونس، هذا هو اللي كيعنيو بلامبيراتيف. دونك عقلوا دابا عندنا 3 ديال لي مود. ندوزو لو 4e مود. dans certains grammaires le conditionnel est encore considéré comme le mode de l'irréel. كيفاش زعما؟ هاد الكونديسيونيل كي اكسبريمي واحد لاكسيون كي ديبون دون سا رياليزاسيون، على حساب واش غادي تحقق ولا لا، اي دو سيغتان كونديسيون او على حساب الشروط. فهمتي؟ مثلا انا نعطيكم مثال ديال هاد لو كونديسيونيل. قالك سي جافي دي زيل جو فولغي كوم ان اوازو. قالك زعما الا كانوا عندي واحد الاجنحه غنولي بحال واحد الطائر. هادي هو لو كونديسيونيل. بالنسبه نعطيكم مثال سبجونكتيف: جو سويت كو مون فرير ريوسيس. قالك زعما اتمنى خويا هكا ينجح. بالنسبه للامبيراتيف كيف ما قلت لكم زعما امر. هاد الامبيراتيف قالك مثلا فيت فوز اكزرسيس، يعني دير التمارين ديالك. ناليمي با لا تيليفزيون، ما تشعلش التلفازه. هادو هما pour les modes. Donc actuellement il est classé comme un temps de l'indicatif. هذا بالنسبه لو كونديسيونيل. donc عندنا هادو 3 modes impersonnels. هاد لي مود impersonnels
عندنا l'infinitif. هاد l'infinitif فيه le présent et le passé présent مثلا chanter. وبالنسبه شنو قال لك هنا l'infinitif هو مثلا ملي كيكون عندنا واحد لو فيرب l'infinitif une action sans indication de la personne، يعني ما كنحدو فيها حتى واحد. chanter هكا، manger، aller، avoir، voir، هذه هو l'infinitif. ni du nombre بلا indication de la personne ni du nombre، لا بالنسبه للبيرسون لا بالنسبه للعدد ديالو. مثلا هكا كيما قلت لكم هكا لو فيرب ا لانفينيتيف هذه كتكون معروفه. فيرب ا لانفينيتيف شونتي، فوار، فيمي، هادو هما لي فيرب. دونك بالنسبه نمشيو دابا لو بارتيسيب. هنايا عندنا لانفينيتيف كاين فيه البريزون وكاين لو باسي. عندنا بالنسبه لو بارتيسيب شنو هو؟ قال لك il exprime une action qui dure، يعني واحد لاكسيون اللي كتستمر. لو بارتيسيب باسي peut être employé comme adjectif، نقدروا نستعملوه كوم واحد l'adjectif. Dans ce cas, il exprime une propriété et non une action. qui exprime لنا واحد la propriété، ماشي ما كيكسبريميش لنا على شكل واحد لاكسيون. دونك نعطيكم مثلا مثال. مثلا بحال اللي عندنا هنايا النيس، عندنا pour le présent chantons ant. و pour le passé chante مثلا في الباسي كومبوزي، ماشي كنديروا مثلا جي شونتي، هذيك شونتي هو لو بارتيسيب باسي. ايون شونتي على حساب لو طون. حنا غادي بشويه غادي نوريكم كل حاجه وشنو هي. بالنسبه لو جيرونديف، لو جيرونديف هو في بريزون و في باسي. هاد لو جيرونديف قال لك واحد كي اكسبريمي لينا لي سيركونستانس دون ليكيل سو رياليز لاكسيون. دونك هادوك لي سيركونستانس، دوك الاحداث اللي كتم فيها ديك لاكسيون. مثلا il écrit en écoutant une chanson، كيكتب en écoutant، كيكتب و en même temps كيسمع واحد لا شانسون. هذا هو بالنسبه لو جيرونديف. فهمتوا؟ دونك دابا غادي نمشيو لي فوا شنو فيهم. لي فوا عندنا واحد لا فوا اكتيف. دونك هنايا عافاكم حاولوا تتبعوا معايا حاجه بحاجه. عندنا la voix active le sujet fait l'action. exemple Pierre mange une pomme. هاد la voix active عاديه بحال اي جمله. مثلا بيير كياكل تفاحه هادي. ولكن la voix passive le sujet subit l'action. هانتوما غادي تفهموا اكثر شنو كتعني هاد le sujet subit l'action. قال لك la pomme est mangée par احمد. تفاحه تكالت من طرف هاد بيير، لا احمد، هاد بيير. واش فهمتوا لا ديفيرونس اللي كاينه هنا لا فوا اكتيف عاديه دائما الجمل في لا فوا اكتيف. لا فوا باسيف اللي كتكون لا ديفيرونس ملي كنجيو مثلا كنقولوا هذه مثلا احمد اوفر لا بورت. شنو غادي نقولوا فيها؟ لا بورت اي اوفري بار احمد. كيتغير واحد لو طون. داكشي هذاك درس بوحديتو. نقدر ندير لكم حتى هو في شي فيديو لا هاد لي فوا درس بوحديتو. انا غير حاولت نعطيكم كفكره وصافي، ما تعمقش لكم فيه بزاف. دونك نمشيو دابا لي طون عندنا لي طون سامبل وعندنا لي طون كومبوزي. دونك هادو لي طون كاين عندنا l'indicatif présent, l'indicatif imparfait, passé composé, plus que parfait, passé antérieur, passé simple, futur simple, futur antérieur. هادشي كامل راه كيتحط حذاري ثم حذاري. عندنا لو subjonctif présent, subjonctif passé, imparfait, subjonctif plus que parfait, conditionnel présent, conditionnel passé première forme, deuxième forme. وعندنا اخيرا l'impératif présent ou l'impératif باسي. بغيتكم هاد لي طون كاملين تعرفوهم. بغيت حتى شي حاجه ما تقدروا باش تمشيو لي سبيس دوزو الكونكور هادو تكونوا ضابطينهم، حيت كيتحطوا ولا بد ما غتحط منهم شي حاجه، ولا بد كون على يقين وتفكر هضرتي نهار تمشي للامتحان وتلقاهم تفكر هضرتي. دونك دابا غادي نقول لكم. دونك هنايا لي جروب دي فيرب. دونك هاد لي فيرب عندنا selon 3 groupes. Donc بعدا اولا غنبداو لي زوكسيليير. عندنا لو فيرب l'auxiliaire être و l'auxiliaire avoir. هادو ce sont des auxiliaires. وعاد عندنا لي فيرب du premier groupe, les verbes du deuxième groupe و les verbes du troisième groupe. هاد لي فيرب
ما كيتكونجيغاوش بنفس الطريقه. واش فهمتوا؟ هذا هو لا ديفيرونس ديالهم. دونك شنو زعما هاد لوكسيليير؟ هاد لوكسيليير هو اللي كيسوي فيه واحد لو فيرب امبلويي او بارتيسيب باسي. مثلا بحال دابا كنقولوا هكا جي انفويي ان ميساج ا مون امي، ولا بحال هكا كتكون هذاك لوكسيليير افوار اللي هو اي، و انفويي اللي تابعوا اللي هذاك لو فيرب امبلويي اللي هو لو بارتيسيب باسي. هذا هو اللي كنعنيو باوكسيليير. مثلا غادي نقولوا je suis partie à مثلا à Tanger. هذيك je suis، هذيك suis هو l'auxiliaire. هذه مكونجوغيه في l'auxiliaire être، و partie هو le participe passé. دونك وبالنسبه لهاد لي زوكسيليير كاينين على حساب، فهمتوا؟ حيت ماشي مثلا لي فيرب كاملين كيتكونجوغاو مثلا بلي زوكسيليير بجوج، لا، على حساب. كاينين لي فيرب اللي كيتكونجوغاو بلوكسيليير avoir، و كاينين لي فيرب اللي كيتكونجوغاو بلوكسيليير être. غنقول لكم بارمي هاد لي فيرب اللي كاينين être، وحاولوا تقيدوا عندكم، لا عندكم شي هكا شي ورقه ولا شي حاجه. كاين عندنا لو فيرب aller, arriver, devenir, mourir, naître, rester, sortir, décéder, naître, retomber, partir, entrer, éclore, tomber, venir, etc. هادشي عطيتكم غير شي وحدين. هادو كيتسموا شنو كيتسموا؟ والله ما عقلت شنو. هما بعدا اكسبريميو واحد لو موفمون، الحركه زعما، ولا واحد لو شونجمون ديتا. هادو هما كيتقدروا يتصرفوا بلوكسيليير اتر، و اكثريه ديال لي فيرب كيكونوا كيتصرفوا بلوكسيليير افوار. خاصكم تعرفوا غير القاعده ديالو شنو هي. Donc d'abord نمشيو les verbes du premier groupe. Tous les verbes se terminent par er sauf le verbe aller. عندنا le verbe aller qui est irrégulier. هاد le verbe aller راه في le troisième groupe، واخا تشوفوا فيه er في الاخر، ولكن les verbes كاملين الاخرين اللي فيهم er راه كاملين ديال premier groupe. يعني خاصكم تعرفوا هاد القضيه كاملين اللي فيهم er ديال premier groupe. Pour les conjuguer vous mettrez le radical plus les terminaisons du temps auquel vous le conjuguez. غادي نشرح لكم كيفاش. دونك مثلا هنايا شنو عندنا؟ مثلا chanter، عندنا chanter. هاد chanter عندنا هادو هما لي طون اللي ديجا شرحت لكم. كاين لي طون سامبل، انديكاتيف بريزون، امبارفي، باسي سامبل، فيتور. مهم هادو هما لي طون. الغاديكال شنو كيعني؟ الغاديكال هو هاد الشون، وهاد ار ما كتحسبش من الغاديكال. يعني الغاديكال هو هاد الشون بعد المره في هاد الانديكاتيف فيتور سامبل كتكون شونت. شونت عرفتوا علاش؟ هذه حيت كنخليو لو فيرب كامل وكنزيدوا عليه غير لا تيرمينيزون. هذه هي علاش دايرين هنايا باش ما تلفوش. دونك هنا كامل هذا هو لو راديكال، وكنزيدوا عليه لا تيرمينيزون. تيرمينيزون ديال بريزون شنو هي؟ ES, EONS, EZ, ENT. هادي اف je, tu, il avec S ولا elle avec S. صافي انا دخت. هادي نو، وهادي vous، وهادي il ولا elle avec S. صافي انا جاني نعس ما فيهاش. بالنسبه هادي l'imparfait عندنا AIS, AIS, AIT, IONS, IEZ, AIENT. هادو هما لا تيرمينيزون. الله يرضي عليكم حاولوا تعقلوا عليهم. كنديروا الغاديكال وكنزيدوا عليه لا تيرمينيزون. مثلا جو شونتي كي غادي نكتبوها؟ غنكتبوا هاد جو وهاد شونتي وكنلصقوا مع هاد AIS. tu شونتي كنلصقوا مع هاد AIS. il شونتي كنلصقوا مع هاد AIT. دونك كيبقى الغاديكال وكنزيدوا عليه لا تيرمينيزون. عافاكم حاولوا تعقلوا عليهم. بالنسبه لباسي سامبل عندنا اي اس ا ام ات ار. دائما لو راديكال وكتزيد فيه هاد لا تيرمينيزون ديال جو تي il ال نوفو و il و ال افيك اس. دونك الله يرضي عليكم حاولوا تعقلوا على هادشي. فيتور سامبل شنو كنخليو؟ الفيتور سامبل اسهل ما يكون باش ما تلفش في الغاديكال. كتخلي لو فيرب كامل كما هو شونتي، وكتزيد عليه اي
AS A O N S E Z O N T. هنا راه E N T في البريزون وفي الفيتور O N T. بالنسبة للسبجونكتيف بريزون كو هادي كنديرو واحد كو عاد كنديرو كو جو شونت. دونك بالنسبة للسبجونكتيف كيف ما ديجا قلنا هنايا عندنا كو كنديرو كو جو شونت اس اي او ان اس اي او زد او ان تي. هادي لا تيرمينيزون. الله يرضي عليكم عقلوا على هاد الشيء راه كيتحط وغيتلفوكم راه لي كي سي ام راه الا ما كنتيش ضابط القواعد ديالك راه غيتلفوكم على اكيد. رجعوا لي فيديو ديالي اللي شارحه فيهم داكشي الفرنسي سيرتو كونكور ديال 2018 هذاك ركزوا لكم بزاف على هادشي بزاف. سبجونكتيف امبارفي اس ا اسيون اسي اس هادو قليل فين كيتحط هاد لو سبجونكتيف امبارفي ولكن كنا. دونك نمشيو دابا لو كونديسيونيل بريزون راه ديجا شرحت لكم كل طون لايش كنستعملو. عندنا لو راديكال شونت باش لو كونديسيونيل بريزون باش نسهل عليكم شنو لو كونديسيونيل كنديروا الراديكال ديال الفيتور. يعني شنو كنخليو لو كونديسيونيل حتى هو كنخليو هاد شونتي كما هي. وشنو كنزيدوا عليه لا تيرمينيزون ديال لامبارفي يعني ا اي اس ا اي اس ا اي تي اي او ان اس اي او زد ا اي او ان تي. هذا هو لو كونديسيونيل بريزون. بالنسبه لامبيراتيف بريزون فيه 3 ديال لي بيرسون 3 ديال لي برونون بيرسونيل. كاين عندنا tu نو اي فو. هادشي هو اللي ما عندناش جو ما عندناش il وما عندناش ال حيت كنامروا الواحد كنامروهم هما ولا نتوما ولا نتا. واش فهمتي؟ ما كنامرش راسي انا. نمشيو دابا بغيت الفيديو شويه ما يجيكمش طويل ولكن راه ما ندير. دونك هنايا بوغ لي فيرب دي دوزيام جروب. هاد لي فيرب دي دوزيام جروب tous les verbes se terminent par IR. Pour le premier groupe, ER. Le deuxième groupe, IR. Il se termine par ISON. أنوركم هاد ISON مني غادي نشرح لكم les temps كيفاش كيتكونجوغا. Pour les conjuguer, vous mettrez le radical plus la terminaison بحال هادوك ديال قبيله. دونك هنايا شنو لو راديكال؟ مثلا فينير. لو راديكال هو هاد فان وهاد اي ار راه هي هاد هو اللي بحال اللي عندنا الاخرى او ار وهادي عندنا اي ار. دونك شنو هنا بور لو بريزون عندنا اي اس فيني جو فيني tu فيني اي اس il فيني اي تي نو فينيسون. هذه هي ديال اللي لقينا هنا ايسون. دائما لو فيرب ديال دوزيام جروب كتكون فيه هاد دوز اس. هذه دائما choisissons finissez دائما finissons vous finissez ils finissent je choisis tu choisis il choisit nous choisissons vous choisissez ils choisissent. الله يرضي عليكم عقلوا على هذا الشيء. بالنسبه هنايا كنخليو هاد اي دوز اس وكان لا تيرمينيزون بحال ديال بروميير جروب فينيسي اي اس اي تي كما هي هانتوما كتشوفوها. بالنسبه للباسي سامبل لا مغيره. شنو عندنا؟ خاصكم ديروا لا ديفيرونس. نوريكم شنو عندنا ديال بروميير جروب. بروميير جروب في الباسي سامبل عندنا اي اس ام ات ار. هذه هي ديال عقلو اي اس ام ات ار. هنا شنو عندنا هنايا اي اس اي تي ام ايت ايغ. مهم اللي ما هذاكش راه كاين حتى هاد اللي زعما ما بحال هكا ما يقدرش هكا يدخل جوجل وداكشي ولكن راه دابا اللي دخل يوتيوب يعني راه عنده جوجل وداكشي. كاين حتى هاد الكتاب ديال هذا 15000 فيرب. هذا راه زوين. هذا زوين هذا الكتاب فيه لي طون كاملين. مهم حتى نسالي لا فيديو لا بغيتو نوريه لكم حيت دابا بان لي ما بانش لكم واضح. مهم بالنسبه نمشيو دابا لو كونديسيونيل بريزون. هنا شنو نمشي نقص سبجونكتيف بريزون اس. مهم هيا لا تيرمينيزون عافاكم حاولوا تعقلوا عليهم. بالنسبه للسبجونكتيف امبارفي اس إيسيون إيسيي إيس. هنا بالنسبة للكونديسيونيل سهلة الكونديسيونيل بريزون.
كتخلي لو فيرب كما هو، غنزيد عليه اي اس اي اس اي تي اي او ان اس، وهاد لا تيرمينيزون راها غير ديال لامبارفي ساهله. بالنسبه للامبيراتيف بريزون اسهل ما يكون، فيه 3 ديال لي برونون بيرسونيل. تي نو فو، انا كنعاود باش تعقل باش تميموريزي. اي اس اي سون اي سي. بحال دابا فيني فينيسون فينيسي سهله. لي فيرب دو ترويزيام جروب، هاد لي فيرب اللي فيهم شويه مشاكل حيت متغيرين. لي فيرب دو ترويزيام جروب تو لي فيرب تو لي زوتر فيرب، يعني تو لي زوتر فيرب يعني اللي ما فيهمش ار واللي ما فيهمش اي ار sauf aller. Leur conjugaison dépend de leur terminaison. على حسب la terminaison, il faudra un peu pour réparer un tableau lorsque vous en rencontrez. Donc هنايا هذا بالنسبه لالي كنقولوا جي فيك. هاد الي كيتغير كامل خاصك تحفظو صافي، ما كتبقاش مثلا جالي ولا شي حاجه بحال هكا في البريزون. كاين جو في، tu vas، il va، nous allons، vous allez، ils vont. pour l'imparfait aller هكا غير في البريزون كيتغير، ولكن في الامبارفي كنخليو هاد ال راديكال وكنزيدو هاد اي اس AS, AIS, AIT, IONS, IOZ, allié, aller. المهم هكا. بالنسبة للباسي سامبل aller كنخليو لا تيرمينيزون ديال لو بروميير جروب. بالنسبة للفيتور سامبل في شنو هنايا ايغي كان هو كيتغير. شفتو هنا كاين واحد لو شونجمون. ايغي ايغا كنخليو لا تيرمينيزون، ولكن الراديكال كيتغير فيه. هذا هو اللي فيه المشاكل. هذا الي كيتغير سميتو. بالنسبه للسبجونكتيف بريزون ال اليون اليي ال. سبجونكتيف امبارفي كذلك كيتغير كامل. الاس الا الاسيون. كونديسيونيل بريزون ايغي. كونديسيونيل ها هو كيف ما قلت لكم الراديكال ديال الفيتور اللي هو هذا ايغ، وكنزيدو لا تيرمينيزون ديال لامبارفي ها هي كامله. بالنسبه للامبيراتيف بريزون فا الون الي. عقلوا على هادشي. بالنسبه ديال تروازيام جروب صراحه كاينين بزاف، غادي نحاول نسيتي لكم غير شي وحدين، ولكن راه كتاه ديال تروازيام جروب بزاف. هذا هما اللي فيهم هكا المشاكل، ولكن راه الا عقلتي هكا غير على لا تيرمينيزون وداكشي تقدر زعما تجاوب عليهم، زعما ماشي شي حاجه اللي صعيبه هكا بزاف. المهم كاين غادي نعطيكم هكا. كاين فولوار، فالوار، موفوار، سافوار. مهم بزاف. اسوار، سورسوار، فالوار، بلوفوار، ريبوندر. المهم كاين بزاف ديال تروازيام جروب. يعني كل ما يمكن ليش زعما نشرح لكم كل وحده وديالها حيت راهم كثار. واش فهمتوا؟ مثلا بحال دابا بيردر مثلا شي واحد زعما بيردر يعني فقد شي حاجه. شنو هنايا ها نتوما غادي نوريكم كيفاش. ناسي نقاد لا كاميرا. ها نتوما جو بير، tu perds، il perd يعني مغير. واش فهمتوا؟ مغير. نو بيردون، فو بيردي، يعني على حسب كل فيرب وشنو الراديكال ديالو وشنو لا تيرمينيزون ديالو. لا تيرمينيزون كتقدر تكون نفسها، ولكن راه بعض المرات كتبدل. فهمتوا؟ ماشي دائما. مثلا انا عطيتكم خير مثال غير هاد جو بير، ولكن نتوما غادي تحاولوا تعقلوا الا خدمتوا لي كونكور كاملين غادي تحاولوا تعقلوا على زعما تعقلوا على لي كي. بحال دابا هاد ماتر هادي هنا جيمي، tu mets، il met، nous mettons، vous mettez. هنايا باسي سامبل مي. فهمتوا؟ يعني شويه، ولكن زعما الناس اللي ضابطين هكا راه زعما ما عندهمش مشكل. بحال هاد ريبوندر، جو ريبون، tu réponds، il répond، nous répondons. يعني شويه القضيه كتكون شويه صعيبه بالنسبه لهاد التروازيام جروب. المهم كيف ما كتشوفوا هنايا راه قال لك هنا دون لي فيرب دو تروازيام جروب vous trouverez les verbes qui se terminent. يعني يا اما كتسالي بسودغ، اودغ، ايغير، ايير، وار بحال فوار، فالوار، بلوفوار. مثلا باتر هنا كلور. هادي غير ليك باش كيساليو. être، autre، autre. بحال دابا دي ouvrir، s'ouvrir. هنا s'offrir، endre، ir، وير، مويندر. مثلا متر، اير. فهمتوا؟ كل وحده وشنو ديالها زعما. المهم نتوما غادي تحاولوا مثلا تمشيو لجوجل وهكا ديروا غير زعما حاولوا هكا تقراو شي وحدين وتعقلوا عليهم زعما. وكنظن زعما فهمتوا
الى شويه ضبطتو غير لي فيغ اللي كيكونوا هكا. حيت دابا المشكله اللي كاينه في هادو هو مثلا الا ضبطتي لي تيرمينيزون راه مزيان عليك، فهمتوا؟ مثلا تضبط لا تيرمينيزون ديال كونديسيونيل هما غيعطيوك الغاديكال، غيعطيو لك فاش غيتلفوك غيتلفوك غير في لا تيرمينيزون. مثلا الا ضبطتي لا تيرمينيزون ديال الفيتور يقدروا يعطيوك مثلا اي، مثلا جو فينيغي اي، ويعطيوك سؤال اي وسؤال بي يعطيك جو فينيغي اي اس. يعني الا ضبطتي لا تيرمينيزون راه كتكون داكشي متيقن من راسك. انا وقعت لي اقسم بالله العلي العظيم الى لا كونجيكسيون واخا هكاك ما مشيتش مراجعه ليها، ولكن كنت ضابطه داكشي ديجا من الصغر، عقل الصغر ديجا كنا داكشي بازاولينا عليه مزيان. حاولت نعقل، كنت عاقله على داكشي مثلا دابا على حساب كل تلميذ، على حساب واش كان ضابطو ملي كان هكا في الابتدائي وداكشي ولا فهمتوا يلا كيحاول يتعلم وداكشي. مهم كنتمنى نكون فدتكم في هذا الفيديو. ان شاء الله غادي نحاول ندير فيديوهات كثار بالنسبه لهادشي ديال القواعد وهادشي، من غير كل حاجه اللي كيتحط هكا اورتوغراف غرامير، غير بشويه نعاونكم هكا. اللي مهم انا كنحاول ندير المجهود ديالي باش نصحح معكم كاع لي كونكور اللي ديال هاد السنوات الاخيره. ان شاء الله راه تقريبا راه ما بقى شي واحد ولا جوج. والاخت لطيفه حتى هي كتوجد لكم بالنسبه للاس في تي. وبغيت نقول لكم واحد الحاجه اللي مازال ما اشترك في القناه، دعمونا بالاشتراك ولايكيو لا فيديو الكومنتير وداكشي. وكنتمنى لكم التوفيق، والناس ديال البكالوريا الله يسمعكم اخبار الخير، وديال باك بطبيعه الحال باك 2020. وان شاء الله راه اللي بغى لي سبيت ان شاء الله يجيبها، والله ييسر لكم الامور. وبسلامه عليكم الى فيديو قادم باذن الله.